السلام خوتي جي في هذا الفيديو جديد كما كتشوفوا معنا في القناه الدراري. في هذا الفيديو غنحاول نشرح لكم محاكي سمارت كاكا، النسخه ديال غارينا سمارت. المهم هذه النسخه كتنطبق على جميع النسخ حتى فهمتي نفس البارامتر نفس كل شيء. غيجي يكذب عليكم شي واحد. وش بغيت نقول لكم؟ المهم هذا الفيديو كما قلت لكم الجزء الثالث. وعاد تفكرت جبت لكم ندير لكم فيديو على كيفاش تريكوردي وانت عندك بيسي ناقص بزاف. فهمتي تريكوردي بلا لاغ وبلا والو وانت عندك بيسي ناقص بزاف. وهذا الفيديو غنلوحو في القناه الثانيه اللي هي هذه. هذه هي القناه الثانيه. بالنسبه للقناه ديالي راه بدلت لها اللوغو داكشي الدراري. الا جاتكم زوينه تناويلي فين هو اللوغو؟ ها هو اللوغو والبانا. الا عجباتكم الداي دابا غتهبطوا الديسكريبشن وكتبوا لي واحد واحد. الا عجباتكم ما عجباتكمش كتبوا لي جوج جوج جوج. المهم انا كنظن الاغلبيه كلشي عجباتو. المهم ها نتوما الالعاب داكشي كامل هنايا. وبالنسبه لهذه الشان هذه الشان الدراري الثانيه هي اللي غنلوح لكم فيها الفيديو ديال الريكورد. علاش الدراري غنلوح لكم فيها حيت فاش لحت لكم فيديو ديال الريكورد في القناه ديالي ضربت بسترايك الدراري فهمتيني. صافي غنلوح لكم الفيديو ديال الريكورد هنايا. غتدخلوا فعلوا الجرس باش مع نلوح الفيديو يطلع لكم كلكم هادي. بغيتكم دابا كيما شفتوا اوكان ابوني ما كرهتش دابا فهمتي نلقاو واحد 2000 ابوني ما عرفتش والله ما عرفتش على حسب فهمتي. المهم هذا الفيديو انا كنظن غيهم كلشي ديال الريكورد. وكنأكد لكم والله حتى غيكون بلا لاغ وغتكون شي حاجه ناضيه بزاف. المهم دابا خلونا نبداو في الشرح ديالنا نسدو هادشي. المهم تفكرت الدراري بالنسبه لهاد القناه اللي قلت لكم درتها على قبل الفيديو ديال البوندي كام بزاف الفيديوهات باش نوعوا شويه من المحتوى. ودرتها لدعم القنوات. في كل فيديو غيطلع معايا واحد وغنقوم بالدعم ديالو الدراري. صافي كل فيديو غندعم واحد كما كتشوفوا دابا. غنحتاجو لهاد الابليكاسيون ديال غارينا سمارت غنكليكيو على جماعة. غنشرح لكم من الاول حتى الاخر فهمتي من الاول حتى الاخر. ها نتوما هذه الواجهه، هذه هي الواجهه ديال البرنامج. بالنسبه للدراري انا غنشرح لكم من الاول حتى الاخر. اول حاجه غنبدا بها هي اللي كيبدا بها كلشي. ندخلوا للسيتينغ، هذه هي السيتينغ ديالها. المهم هاد النسخه ما كايناش باللونغلي كاينه غير بالاسبانيونيه ولا بالبرتغاليه. هذه تنجا ديفينيسيون ما عرفتش والله ما عرفت. المهم ها نتوما كاينه بالبرتغاليه والاسبانيونيه والتركيه. المهم حنا المهم غتجيو الاولى الثانيه الثالثه الرابعه تكليكيو عليها بحال هكا. و غتجيو الادفانسد. بالنسبه لهنا كاين مود طابليت هي اللي خدام بها دابا انا دايره بحال الطابليت. وكاينه مود تليفون هادي مود طابليت وهادي مود تليفون. هذا مود تليفون كيولي عندكم بهذا الشكل. انا نوريكم نغي نصاليزي هادي هانتوما. هي غتخدمها معنا الايميلاتور. يولي عندكم بحال التليفون شتي. ها هو الشكل ديالو بحال التليفون. انا ما ننصحكمش بهاد اللعيبه ديال الشكل بحال التليفون. اللي بغيتي ديرو ولكن غنشرح لكم واحد اللعيبه. تسناو انا نرجع على طابليت وندير سيف. رجعت على طابليت ها هو دابا كيتخدم. بالنسبه انا ننصحكم تخليوها طابليت. المهم بالنسبه للدراري الناس اللي دايرين طابليت هانتوما غير ركزوا معايا. بالنسبه للناس اللي دايرين طابليت في السونسيبيليتي الاكس هي الدوره هي هادي والايغريك هي اللي كتطلع السوري الفوق لتحت. صافي ركزتوا معايا. بالنسبه للناس اللي دايرين طابليت وبالنسبه للناس اللي دايرين تليفون غتقلب عندهم القضيه. الدعوه غتقلب غتولي اكس هي اللي كتطلع الام وكتهبطو وايغريك غتولي هي اللي كدور فهمتي كدور اليمين ولا اليسار. هذه بالنسبه اللي عندهم اللي عندهم تليفون. بالنسبه للتليفون في سمارت كاكا. اما انا داير مود طابليت راه ديال اكس هي الدوره وايغريك هي تطلع الام. صافي بالنسبه لهاد النقطه واضحه. غنجيو للبارامتر الاولى الثاني. هاي بارامتر غتجيو غديروا بحالي في هاد البارامتر الدراري. بالنسبه للناس اللي كيطلع لهم واحد المشكل ديال اندرويد 7 بوين كيقول لك خصك تيليشارجي داك اندرويد 7 هاد النسخه غتجي لهنا مثلا فاش غيطلع لك يكون باقي ما دخلكش بحال هكا. يكون باقي ما دخلكش كيطلع لك هاد المشكل. بالنسبه لهاد المشكل كيكون باقي ما كيدخلكش هنا. كتجي هنا كدير ديفيناتور. تسنى كتجي هنا وكتجي الاوتو وكترجع 4.4.2 فهمتيني. وكدير لها سيف وكتغديماغيها كدير لها بحال هكا سيف
سيف وكدير هذا غير صالي، ما ديرش هادي بهادي صافي. المهم انا ما عندي من ندير بها. واش ندخلو بارامتر صافي. بالنسبه للاغ الدراري، كلما كبرتي الريزولوسيون كلما اللاغ غيكتب عندك، كلما هبطتي في الريزولوسيون اللاغ غينقص بزاف صافي. هنا بالنسبه انا عطيتو جوج كور باش كتعرف واش عندك جوج كور على حسب البروسيسور ديالك. البروسيسور ديالك اللي كان فيه 4 كور دير غير جوج، كان فيه جوج كور عطيه واحد ولا عطيه جوج. بالنسبه للرام انا عندي 3 جيجا وكلها خاويه، كنعطيه 1500 ولا كنعطيه بعد ما حتى 2 جيجا في الرام، ماشي مشكل، ما عنديش المشكل. كنجي هنا كتاكتيفي هادي وكتاكتيفي هادي وكدير لها سيف وكتغي ديماريها صافي. بعد ما كديروا هادشي، واحد النصيحه اللي كلشي بغيت نقولها لهم بالنسبه للناس اللي كتوصل عندهم في فاير 98%، كتجي لهنا الاورديناتور كتدخل بروبريتي. دوك اللي عندهم مشكل في 98% كتجي البارامتر افونسي. هاد البلان تا هو كيحل هاد المشكل. كتجي لهادي بارامتر، كتجي لهنا افونسي وكتجي لهنا موديفي. فاش كدير موديفي كتلقاها بحال هكا، غتحيد على هادي وغتختار شي ديسك دير. تختار شي ديسك دير ما كتستعملوش، بحال دابا انا ما كنستعملش هاد الديسك دير، شي ما كنستعملوش. كتجي لهنا كدير لي بحال هكا، كتجي هنا كتجي للطاي بيرسوناليزي، كتختار شي طاي. مثلا دابا انا الديسك دير عاد شحال عندي فيه من جيجا نوريكم باش تعرفوا. هاد الديسك دير عندي فيه 200 جيجا، فهمتي. انا نعطيه تقريبا غير 20 جيجا. 20 جيجا هي تقريبا 20,000 المهم نديرو بحال هكا. هذا رقم وهذا رقم اللي كتبتيه هنا ولا تعاود تكتبو هنا. المهم على حسب، مثلا الا كان عندك ديسك دير فيه 10 جيجا كتب غير هنا تقريبا 10,000، فهمتيني. كتب 10,000 بحال هكا صافي، على حسب الديسك دير اللي عندك. وراها غدير اوكي طن ودير ليهم ابليكي واللعيبات راكم عارفين. وراها كيقول لك خصك تغدا ماغي بيسي ديالك، فهمتيني. كتغدا ماغي بيسي ديالك وديك الساعات ما كتبقاش لاصقه لك في 98%. بالنسبه عاوتاني غنشرح لكم هاد السوبر يوزر الدراري، واه كنحلف لكم بالله التليفونات القدام كانت فيهم سوبر يوزر. دوك التليفونات اندرويد، دوك التليفونات جراند بريم، دوك التليفونات اللي قدام شويه عرفتيهم، عرفتي اللي درتي لهم روت غتلقى عندهم سوبر يوزر. وبالنسبه للروت ديال كولور تشانج الدراري كنعاودها، خصك الروت يكون فيرسيون جديده. بالنسبه عاوتاني الناس اللي كتستقلهم الام في الصدر تدخلوا هنا البارامتر، خذوهم من عندي هادي وغتجيو فين هي لونغ، فين هي لونغ لانجويج. هاي ادخل لهنا وتهبط هنا وتلقى بوينت سبيد، زيدها خليها قبل من وحده. انا علاش دايما بحال هكا حيت كيطلع لي الانفو كراس، فهمتي. الا درت لها هكا كيطلع انفو كراس، خليها غير هكا مزيانه صافي. وغتشوف واحد الفرق في الام ما يمكنش. كما قلت لكم هادو البارامتر العاديين. دابا غندخلو في فاير كما كتشوفوا. فاش غتدخل في فاير نوريكم بارامتر وغنشرح لكم. خلي فيديو ديال سونسيبيليتي بوحدو، فهمتيني، باش ما نخلطش لكم شعبان مع رمضان صافي. انا نجي فهمتيني نوريكم داكشي اللي خصكم ديروه ونخليكم فيديو ديال البارامتر بوحدو حتى هو. المهم دابا ها انت اللعبه كتدخل بدون اخطاء بدون والو. كما قلت لكم الا بغيتو بلا لاغ ديريكت خصكم تيشارجيو ديريكت اكس ولا فريمورك ونجي داكشي درايفر بوستر تكراكيو صافي. المهم كما كتشوفوا بالنسبه اجي لهنا هاد البارامتر كيكونوا هنا. هادو هما البارامتر اللي دايرهم انايا كنهبط هادي بحال هكا. هادو هما البارامتر اللي دايرهم هنا بالنسبه الدراري. بالنسبه الا بغيتو تخشيو السوري تخشيو لداخل تخفيوها كتوركو على كونترول، ولكن ضروري خصكم تكونوا ماكتيفين هاد اللعيبه. شي هاد اللعيبه خصكم تكونوا ماكتيفين. هادشي الا ديزاكتيفيتو وركتي على كونترول كاع ما غتخفى السوري. انا كنورك على كونترول وكاع ما كتخفى السوري، ولكن الا جيتي وركتي عليها بحال هكا وكليكيت عليها غتخفى السوري. انت استنى فوالا هاي كتخفى السوري كتدخل كليكي غير ما بالوسط وتقدر تخفيها وتدخل صافي. هادشي اللي كاين دابا. مبغيتش ندخل للكونت. المهم شنو مازال نشرح لكم. نجي البارامتر هنا نشوف شنو كاين. بالنسبه لهاد الاكس والايكغيك ما تقيسوهاش. هاد الاكس والايكغيك اللي قصوها الله يحفظ والله يستر. اكس والايكغيك هادي ديال هاد
الموقع ديال البلاصه، فهمتيني؟ التموقع ديالها اكس والايكغيك. راكم كتقراو في الماط المعلم اكس هو هذا وايكغيك هو هذا، فهمتيني؟ راكم كتقراو الماط. تحط الا حطيتي هادي هنا باغي تبدلها الاوفسول ديالها والاوبتوب ديالها. اوفسول هو اكس والايكغيك هو الاوبتوب. الدراري خصكم تكونوا كتقراو شويه الماط. واخا عارفكم مجمكين سير وهانيه. المهم هانتي اللي بدلت لها بلاصه الشا كيتبدل لها الاوفسول. انا نقول لكم احسن اوفسول واحسن اوبتوب هو هذا. هانتوما خليونا 50 صافي وديروا سيف ساعة. يتحركت شوية من بلاصة كما كتشوف في فايبر. كتدخل معايا بزاف بدون مشاكل دغيا، فهمتي؟ واخا بيسي ديالي ضعيف بزاف دغيا كتدخل معايا. وعاوتاني كنأكد لكم احسن محاكي للاجهزه الضعيفه هي في فاير. دا اللي بغيتوني نبدا لكم واحد السلسله ديال الاجهزه اللي متوسطه، فهمتيني؟ اجهزه شويه ماشي ضعيفه وماشي قويه، فهمتيني؟ متوسطه. ندير لكم محاكيات ديالها نسخ زوينين يخدموا لك بخير. بغيتو نديرها لكم هبطوا للديسكريبشن وكتبوها ليا. المهم هذا هو الاخر ديال الفيديو الدراري. الناس اللي وصلوا حتى لهنايا والله حتى كنبغيكم بزاف. هبطوا لتحت كتبوا لي دابا 4 و5 والله حتى غنعرفكم بزاف. ولكن انا عارف كاين واحد النوع كيتبع الفيديو حتى الاول من الاول حتى الاخر ما كيزقل والو، والله يتكافئ لك. المهم اكتب لي 4 5 باش نعرفك. يلا بيكسلكم ان شاء الله.